ركبوا فيهم، وانا كنت في الغابه، انا وبني عمي منا ثلاثه. تا قال لي ولاد فارس هبطنا، كي هبطنا صبنا الجماعة راكبين، زدنا ركبنا هنايا وقلعنا بالعقل. اللي يسقم فينا ال guide هذاك يقولنا نز هاك انت، تجبد هاك انت، تطلع هاك انت، تقعد هاك انت، ريح كيما راك. ورايحين بالعقل، رايحين بالعقل الحمد لله، ونهضروا normal مع بعضنا بعض ونكورجو في بعضنا بعض. مشينا واحد ساعتين او ساعتين وربع هكاك ولا ساعتين غير ربع، طفانا الموتور، البابور ما شفناش. كي لحقنا عند البابور الموتور طفى، الموجة الماتوش، الموتور طفى ولا ما على باليش كي صرا له، ولا l'essence ولا ما على باليش نوايا ولا اي. طفى الموتور ست ضرابي ولا سبعة بنات، البابور كان فايت. ما جينا ندوروا الفلوكة كانت الموجة عندنا لحقت عندنا، عمرتنا نصبت لنا شوية الفلوكة. نقيسو بالجواري كنقيسو ما قدرناش نقيسو. جات الزوجة عمرتها كاع عمرتها. كان كنت وقفنا كاع في الفلوكة، كنا واقفين الحمد لله وندعو في ربي ونقرا وندعو في ربي. تصبنا رواحنا متعلقين فيها، ما حسيناش كيفاش دارت، ما حسيناش، عينا معها ما قدرناش نقلبوها، دارت صبنا رواحنا لاصقين فيها وعينا معها انا والشوفير ندوروا فيها. بغينا نقلحوا الموتور ما قدرناش نقلحوا الموتور، بعد تكون خفيفة وندوروها ما قدرناش. عينا معها واحد ربع ساعة وحنا معها والجماعة كاع فما شادين فيها. ومن بعد رجعنا فرغنا كاع الجواريك تاع l'essence، فرغناهم كاع الجواريك و l'essence حرقنا صح حرقنا، وصبرنا وكورجنا وركبنا الجماعة كاع فوق الجواريك، ركبناهم كاع فوق الجواريك الحمد لله، وندعو ربي وجبناهم دمرناهم شوية ومشينا. كاين اللي مشاو قبلنا راحوا، كاين اللي مشاو بعدوا علينا قاوي كاع، كاين اللي قعدوا معنا جايين. ومن بعد احنا خليناهم وجينا بالعقل، جايين بالعقل وندعو في ربي وندعو في ربي ونعيطوا لبعضنا بعض. من ذاك نعيط عليهم ويعيطوا لينا، راكم ملاح يقولون courage وروحوا بالعقل، ورانا مكورجين وجايين بالعقل. ود عمي دائما نهضر معايا يهضر معايا جوية 12 هكاك الوحدة، عييت نعيط عليهم ما كاش اللي بغى يتكلم لي والو، عييت نعيط لربي ما كاش. جيت بالعقل تكلت على ربي وجاي بالعقل، جاي شوف الموت direct، شوف الملائكة هكا قبالي، الملائكة نشوف فيهم قبالي normal، نموت عادي كاع. خطرة تبان لي نطلق الجريكة ونشاهد ونهبط، ومن بعد نقول لك يا بليس نزيد شوية بالك يفرج ربي، بالك يفرج ربي. ثلاث خطرات وانا نشوف الموت وهكا وانا بغي نطلق الجريكة، ومن بعد نعلي بليس ونقرا ونمشي وشد في ربي سبحانه وندعي في ربي يا ربي يا ربي. من 5 تاع الصباح وانا في الماء حتى 5 تاع العشية باش لحقوا لي جماعة وجابهم ربي عندي. جماعة هذوك مساكين قال لي عندي مده ما خرجت البحر، اليوم قال لي اول مرة خرجت البحر. قلت له ربي بعثك ليا وربي جابك ليا، وجاو جماعة رفدوني والحمد لله يا ربي. كي شفت الجماعة هذوك الحمد لله فرحت وفرحت صح، فرحت وتغاشيت، تسمى قلت غاشيت ما حسيتش روحي كاع. صي رفدوني مساكين ويكثر خيرهم وكلوني والحمد لله، وعيطوا للدولة وجات la marine طاوني في البحر، سلموني في البحر من الفلوكه للفلوكه والحمد لله. داوني la marine فالمساكين، داوني السبيطار، داروا لي سيغوم الحمد لله، وحاجه ما خصتنيش والله، حاجة ما خصتني الحمد لله يا ربي والحمد لله. ما دخلت صوالح هذوك تاع نشوف صوالح في الماء ولا حاجة، ما درتهمش في راسي نهائيا. داير في ربي باللي ان شاء الله بربي نخرج وصلاة النبي، هذا واش داير في ربي الحمد لله. كاينه حاجة اللي غبنتنا شوية، l'essence هو اللي حرقنا، كيف فرغناها حرقنا صح، حرقنا l'essence صح. دعيت ربي وربي ما واش كاتب لي بنموت في ديك اللحظة ونموت في البحر، ربي معايا وصي. ودعيت ربي الحمد لله، والرب مش ما خينيش الحمد لله يا ربي. وفق لي ربي ناس جاو رفدوني والحمد لله يا ربي، ربي بعثهم لي انقذوني من الموت. جماعة صحابي اللي راه حي، شنو نقول لهم، اللي راه حي ربي يطول في عمره وربي يطالو على حساب قلبه وعلى حساب نيته، واللي راه مفقودين ان شاء الله يبانوا في اقرب وقت ان شاء الله، الى ميتين يبانوا ان شاء الله، واللي راهم حيين ان شاء الله يبانوا في اقرب وقت يا خويا.